الان انت تتكلم على التنظيم للفئات العمرية، هو مجرد انه تسوي دوري. استاذنا واخونا تكلم انه يحتاجون المدربين انه عندهم شهادات تدريبية، هو العراق كله عنده شهادات تدريبية، حتى اللي يبيع طماطم، حتى اللي يبيع طماطم عنده شهادة تدريبية. بس هي ضرورة شهادة تدريبية. اي يعني زين.